الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد. كما أسلفنا أن المنهج التي سيصار الأمر إليها لهذا العام هو أنه كيف نتعامل كمنهج علمي مع الروايات. وسوف يكون التركيز على الروايات العقائدية، طبعا بتوصية من الأساتذة الكبار أنه يركز على الجنبة العقدية أو العقيدية لدى الخطيب. هذا من الأمور المهمة التي يتسلح بها الخطيب، أنه يقوى عقائديا، يعني تنضج عضلات العلمية في العقيدة. وذكرنا في الأسبوع الماضي أنه نعنون عنوانا ما هو المنهج العلمي في التعامل مع الروايات. هذا ذاك الأسبوع فقط عنوناه. اليوم إن شاء الله راح نفتح هذا الملف شيئا فشيئا. خلونا ننطلق من آية لها مدخلية بهذا المقام. بسم الله الرحمن الرحيم: ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك عنه كان عنه مسؤولا. فخلونا ننطلق من هذه الآية باعتبار الآية تقول لا بد أن نقفو ما كان علما، أما غير علم ما ممكن أن نسلم له. يعني لا تكون هناك قيمة علمية لغير العلم ممكن الارتكاز والاتكاء عليها. وهذا أيضا هم نسحبه، يعني مو فقط تعاطينا مع الروايات، تعاطينا مع الأحاديث أيضا الواردة عن المعصومين سلام الله عليهم. يعني ما هي المنهجة العلمية؟ هناك اتجاهان في المقام. في المقام اتجاهان في التعاطي كمنهج علمية مع الروايات. اتجاه يسمونه الاتجاه النقدي، والاتجاه الثاني يسمونه الاتجاه الحشوي. اتجاهان. طبعا غرضنا من النقنقة احنا نريد ندرب ونمرن الخطيب على أنه لا يسطح الرواية، يعني لا يقرأها بحرفية. نعم، وأكرم وأنعم أصل القراءة، أصل القراءة فيها ما فيها، لكن فرق بين أن يقف متأملا متدبرا في زواياها حيثياتها معانيها، وراء المعاني هم معاني كما تعلمون. بعد أكو معنى وأكو مراد تفهيمي وأكو مراد استعمالي وأكو مراد جدي وأكو مراد جدي، وهي بطون ينفتح من كل بطن. فلا يقف على سطح فقط لفظ ومعنى، يصير حرفي خو يقدر جناب الشيخ يراجع اللغة ويعرف هذه المفردة شنو معناها لغة وتجي حسب الأمر. أنا أقول هذا الخطيب لا يتوقف عنده، خصوصا لمن كان محصلا في النجف. شغل آخر راح يصير. هي الناس تتوقع منا الإرادة، الناس تتوقع من خطيب النجف غير هذا عمق علمي، تحليل، تفتيق، منهج ملازمات، قراءة بعيدة. هذا شغل آخر راح يصير. إذا فالسنة احنا نريد ندرب هذا التدريب، أنه كيف تصير للخطيب ملكة في التعاطي العلمي مع الروايات. شلون يفتحها. فإذا اتجاهان، اتجاه يسمونه الاتجاه النقدي اللي أميل إليه الطبقة المثقفة. ذولا شو يقولون شيخنا؟ يقولون نحن نرفض كل رواية غير مستحسنة عقلا. أصحاب
لو مشاهير النخب مرات ينقنق كثير. بارك الله فيكم. يقول أنا بالنسبة لي كل رواية إذا ما أعرضها على مستحسن عقلي قبلها نقبلها، ما قبلها ما نقبلها. هذا أصحاب الاتجاه النقدي، فيضعون التراث أمامهم ويبدأ كل ما وافق عقله استحسان الشخصي يقبل الرواية، ما وافق يقول ما تعاطى معه، ما نقيم علمي. هو عند أصحاب هذا الاتجاه. هذا شغلنا هسه اللي راح يجي الاتجاه اللي احنا نتبناه ان شاء الله. فاذا هذا اصحاب هذا الاتجاه هواهم هذا انه كل روايه لا يقبلها الذوق العقلي المستحسن العقلي يعبرون هم عنه، هذه الروايه لا نتعاطى معها، ما نتعاطى معها. ولا الله لما أوجد العقل غير حاكم مائز. طبعا هم حتى هم في تبنيهم هذا ما ميزوا بين أن هناك أكو عقل نظري أكو عقل بديهي، حتى ما فككوها على عوائلها. قلت لكم يعني مع جل احترامنا للأكاديميين المثقفين أنه يحفظ بعض الأشياء ويجهل بعض الأشياء الأخرى فيبني على ما حفظ فيقع. بارك الله فيه. تعبير هذا حفظ شيئا وغابت عنه أشياء. وين بهذا البحر الطمطام أنت فقط تتشبث شايفين. وكثيرا ما يشكلون على المساكين دول الخطباء، يشوفوا بعد عظمه مو قوي كذا رأسا أشكل عليه لو شبهه معينة. وبعد انت أول الكلام فيما تتبنى هيك. احنا أقصد أريد يكون عند الخطيب قوة حتى في التدبير والإجابة. شلون لا هو أوجه السؤال إليه قبل أن يوجه السؤالين، مو خير وسيلة للدفاع الهجوم. أنت مرة انقض عليه شوفه شنو والله خليه يطلع مرات أكو بغاوات بس حافظ شيء عن آخر يريد يطرحه. فإذا هذا الاتجاه يسمونه الاتجاه النقدي. هذا يتبنى هذا أنه نرفض كل رواية لا تخضع للاستحسان العقلي. تعالوا الاتجاه الآخر. هذا الاتجاه الآخر عكس هذا تماما، يسمونه الاتجاه الحشوي. هذا الاتجاه يقول احنا نقبل كل رواية بكلها وكليها، طالما تراث نقبل. بقت الموازين والأمور الأخرى هذا شيء آخر، هذه مرحلة ثانية، بس احنا نقبل. عفوا أصحاب هذا الاتجاه الثاني الحشوي عكس ذاك تماما. ذولاك يرفضون كل رواية إن لم تخضع إلى العقل. هذول يقولون لا نقبل كل رواية خضعت أو لم تخضع، لأن العقول نسبية متفاوتة، قراءتها تتفاوت. هذا الاتجاه الثاني. أكو اتجاه احنا نسميه في عرفنا هذا الاتجاه التفصيلي اللي لا إفراط ولا تفريط، أمر بين أمر. بارك الله فيكم. هذا نقول لهم احنا يا أصحاب الاتجاه الأول ما نقبل قولكم، لأن عقولكم ما تطأ الوحي. أنتم وين عقولكم أمام الوحي؟ بارك الله، لا يصاب بالعقول. هذا واحد. ثانيا أصحاب هذا الاتجاه نقول لهم لا بد من وضع موازين ومختبرات وفلاتر لكي تخرج الرواية. مختبرات نضع 4 أو 5 أو كتبوها 4 أو 5 مختبرات تدخل فيها الرواية ثم تخرج، إما نقول بصحتها أو لا. هذا يعني أنت إذا تريد ترتب بحث لشهر رمضان، رواية تريد تفتحها لشهر رمضان، هسه قد تبقى بها أيام، أول ما تعرضها على هذه الفلاتر ال5 أصل طرحك لهذه الفلاتر ال5 يشم الجالس على أنه هذا طرح علمي. هذا إذا هذا طرح علمي مو مسطح مو حرفي. زين. فأصحاب الاتجاه الثالث اللي هو الاتجاه التفصيلي يقولون 5
أو 4 ركائز تمر بها الرواية، ثم تخرج من هذه المختبرات، ثم نقول إما بصحتها أو عدم صحتها. الركيزة الأولى يسمونها الركيزة العقلية. الركيزة الأولى يسمونها الركيزة العقلية. هذه بها 4 اتجاهات. هذه الركيزة شوفوا صارت شجرة. إذا صارت شجرة. رأس الهرم المنهج العلمي في التعامل مع الروايات، تشطر إلى شطرين اتجاهات 3 في المقام باعتبار اتجاه التفصيلي، اتجاه نقدي، اتجاه حشوي، اتجاه تفصيلي، بين وبين. صار 3. إنه بنجي هذا الاتجاه التفصيلي نشطر أيضا 4 أشطار. أول شطر من هذه الأشطار أن لا يكون في الرواية تناقضا وتآفتا، لأن إذا تقرأها قراءة مجموعية أكو تناقض، لأن مرة تقرأ الرواية نفسها وتجد فيها تفاوت، مرة لا تقرأها مع نظيراتها نسميها الأمهات، تقرأها مع الأخريات تصطدم وتصطك يصير تناقض وتهافت. هذه الركيزة العقلية تستند على 4. أيضا الفلترات 4. فإذا فلترناها بال4 نخلص إلى أنه خلصنا من الركيزة الأولى بحمد الله. 4. أولا أن لا يكون هناك تناقض وتآفت. يجينا إن شاء الله الآن فقط الفهرس ننقطها، ويجينا إن شاء الله الأمثلة. الآن فقط ننقط لكم إياها، لأن الفهرسة مهمة للخطيب إخوان، كلش مهمة، تبقى عالقة بذهن السامع ما يتعب بيها، بخلاف الحشو العلمي قد تفوته مفردة مصطلح ما يقدر يهضمه. أما الفهرسة والتنقيط يبقى محفوظ مركوز عنده، يعرف مثلا أي واحد يسأله مرة يقول له شنو طرح الشيخ؟ ما هو أنا هذا 1 2 3 لا أقل هذا المقدار، لا أقل هذا المقدار حافظه. زين. فإذا الركيزة الأولى يسمونها الركيزة العقلية، فيها 4. قبل أن نفتح ال4 الذي عددناه، أولا أن لا يكون فيها تناقض، هذا أولا. ثانيا أن لا يكون مفاد الرواية مخالفا للواقع، هاي 2 جهة ثانية. الجهة الثالثة أن لا تكون الرواية مخالفة للعقائد المسلمة. عندنا سيدنا مسلمات ولا عندنا عقائد ثوابت هاي مسلمة عندنا كعقيدة، كون الرواية ما تصطدم ما تصطك ما تمانع ما تتمانع مع هذه العقيدة المسلمة. هاي 3. 4 أن لا يكون الحديث أو الرواية منافيا لروح الكتاب. سألت الشيخ السند بها هاي روح الكتاب، قال ملاي بديهيات الكتاب، ثوابت ضرورات الكتاب. كون الرواية ما تصطك ما تخالف ثوابت روح الكتاب. طبعا هو وسعها جزاه الله خير الشيخ، قال أيضا ضم إلها بديهيات السنة وبديهيات العقل وبديهيات الوجدان. هاي المنظومة كلها تعرض عليها الرواية، تطلع منها جيد. 4. زين. فإذا هذه 4 جهات. خب شنو العقلي؟ هذا العقل اللي احنا تتعامل به، هاي قلنا ركيزة عقلية. شنو هذه الركيزة العقلية؟ أي نمط من العقل أرادت؟ يا عقل، أكو عندنا عقل نظري وأكو عندنا عقل بديهي. العقل البديهي يعني شنو؟ يعني متسالم عند كل عاقل يقول به 1 نصف 2. أكو واحد يقول ما مولانا لا أنا عقلي ما يقبل 1 نصف 2، هذا خولط في عقلي. العقل البديهي والفطري يقولون ما المتوافقات العقلية، يعني توافق عليها عقلاء الناس، بخلاف النظر النسبي لا، النخب تفهمه. مثلا على سبيل المثال
مثلا نخب في الأدب الله يحفظهم، مو كل ما يطرح في الأدب غثه وسمينه يأخذ به. ليش؟ خبير فنسبي يصير، يسمون ذاك العقل النسبي. هذا عقل البديهي، كلامنا في العقل البديهي الفطري. هذا إذا توافقت جيد مع الرواية قبل، ما توافقت فيه ما فيه من الكلام. فهيك يعبرون معناه الركيزة العقلية، معناها لا يمكن الأخذ بالرواية قبل أن نعرف مضمونها. قال مضمونها اللي يخرج سندها شغل نبي آخر، راح تجي الركيزة الثانية يسمونها الركيزة السندية. مضمونها يسمونه فقه المضمون. هذا فقه المضمون كان القدماء أعمل به من المتأخرين، يسمونه فقه المضمون. هذا المضمون يوافق أو لا، إن وافق فخذ به، وإن لم يوافق فاضرب به عرضا بالجدار. يسمونه فقه المضمون. ولذلك قراءاتهم سابقا القدماء ما تنحصر في السند، حتى وإن كانت الرواية صحيحة لكن مخالفة لمضمون الكتاب، مخالفة لبديهيات الكتاب، مخالفة لبديهيات السنة، لا يعمل بها وإن كانت صحيحة. وإن كان يريدون الحجية المجموعية، مجموع مضمون هذه الألسن تتوافق مع بديهيات الكتاب. هذا يعني جعلوا الحاكم والميزان والضابطة هو الكتاب، بديهيات الكتاب. يعني الأمهات الاستراتيجيات نسميها. شايفين مرات آية تمر عليكم، لكن لو كنا نقرأ في مكان شيء الله يحفظهم على كل حال سهل لطيفة، فقلت خلقانهم آية وشوية نفلس بها. فأول ما كملت الآية مثلا قرأت آية معينة، شايف نشيا بيمين قال شيخنا سايبين عليك الله ومحمد وعلي وفاطمة الزهراء، لا تقول قال الله تعالى، لما بنخلق هذا الظاهر من يسمعوا قال الله تعالى عبارة راح يطول البحث، راح يصير ساعة ما ادري شنو. فابويا مشيها اخلاقيات ما ادري شنو ومشي الامور. طبعا تدرون ايش قد تتعب الخطيب نفسيا ولا؟ هذه الكلمه مال هذا شايب، وين شايب؟ يقولون عن الشيخ التوستري على الله مقامه، يقولون فحل كان، طبعا فحل علمي يعني وتد. يوم من الايام شايب قام وهو على كل حال منهمك في بحثه وقوريسه ذاك المرتب، بعد من الخصائص الحسينية، وانت تعرف التوستري شنو، والناس تهيأت، صار بكاء، صار كذا، قام شايب يعني كان ما عنده نعي، ما يقدر، ما عنده قوة عزائية، بس هو على كل حال محترف في مسألة القوريس. فقال له يا شيخ أنت أوصلت الدمع لو جاء بالنفذ بيتين. قال لأبويا فاقد الشيء لا يعطي، ما عندي صوت، ما عندي أبيات كذا. المهم نزل الشيخ متألم صراحة من كلام هذا الشايب. يقول رجع إلى بيتي على كل حال بعالم الرؤيا كأنه في عرصة كربلاء وعلى مشارفها، وصوت من خباء الحسين قال إلي يا توستري. يقول تعال. يقول حبيب أيضا واقف بالباب، سبحان الله حتى في ذاك العالم يقول حبيب نفس المهمة، يعني كأن الأدوار هاي ثابتة في كل العوالم. حبيب واقف، استأذن سيدي هذا الشيخ التوستري كذا، يقول دخلت، يقول سلمت قبلت يدي الإمام فقال لي أراك مهموما متألما. قال له بعد شفت بعد سمعت سيدي ما قاله هذا بعد صح. قال له حبيب احنا ما عندنا 3 أيام وهذا ضيفنا، احنا ما نقدر نعطيه، عندنا سمن، شيء من السمن، جيب ائتيه بملعقة من السمن. يقول فعلا حبيب راح جاب لي ملعقة من السمن، يقول أعطاني إياها، يقول ما إن أخذت أول رشفة منها حتى اهتديت إلى مصائب آل محمد. هذا جانب خاص صار بعد
صارت حالة خاصة. يقول من تلك اللحظة بدأت كل الأطوار حاضرة عندي. يعني مرات واحد يتعلمها، مرات طبقته تقبلها يولا، حنجرته تقبلها يولا، اكو شيء. ولذلك شايفين مرات واحد حنجرته تقبل هذا الطور، اذا اجى الطور ثاني يتكلف الطور الثاني لان حنجرته قابله. يقول لا، كل الاطوار بدات الوكها، كل الاطوار عجنت عندي. فلذلك إخواني العقل على ضربين. هذه الرواية التي نعرضها على العقل، أي عقل؟ العقل البديهي المتسالم الفطري، ليس العقل النظري النسبي. هذا تتفاوت فيه الناس وتختلف فيه الناس، النخب عن غير النخب. فإذا هذه الركيزة الأولى يسمونها الركيزة العقلية، هذه باتجاهاتها الأربعة إن شاء الله سنقف عليها مع أمثلتها. لا تنسونها 4 اتجاهات. الاتجاه الأول في الرواية أن لا يكون بينها تآفت وتناقض. الثاني أن لا تخالف الواقع، هاي 2. الثالثة أن لا تخالف عقيدة مسلمة. والرابعة أن لا تتخالف مع روح الكتاب. زين، خلوا فقط نكمل الركائز الباقية. وقلنا ركيزة عقلية وركيزة سندية، فقط تنقيط. ركيزة عقلية، ركيزة سندية. إخواني طبعا السندية بهرمها، لأن أكو مبنى للقدماء في السند وأكو مبنى للمتأخرين في السند، يأتينا إن شاء الله. كل هذا إن شاء الله سنقف عليه، على أن يصير هناك يعني ركاكة في بيان السند للخطيب في رواية. لا يقال عنه مثلا عن مفردة رجالية ما يعرف مفردة رجالية معينة، أو لا أقل لا، يعني هذين الثوابت احنا نسميهن الثوابت، يعني الثوابت في علم الرجال. يعني أنا أنصح يعني أخذوا دورة ولو على كل حال مصغرة في كليات علم الرجال. كليات علم الرجال تعرفوا شو يعني مو مثل صغرياته لا، كل الكتب صغرياته، كل الكتب الرجالية أكو كليات يعني ينطيك شلون المنظومة والشجرة لعلم الرجال. لا أقل هاي يضمن، لا أقل هاي يحفظها، هاي تنفعك إذا طرحت رواية، هذه تنفعك في المقام. يعني أنت تعرف شنو مثلا صحيحة السند، شنو الموثقة، شنو المعتبرة، شنو الضعيفة، شنو المرسلة، لازم تفهم هذني كلها مفهومات. لكي تقوى من هذه الجهة. هي أنت إذا تتمرن عليها راح يصير عندك أنس بها. أنا يوم قال لي أحد الأساتذة الكبار قال صدق شيخنا من كثر ما كنت أتعاطى مع ذول بعض المفردات الرجالية حفظتهم أكثر من أرحامي وناس ما أعرفهم، بس هاي المفردة الرجالية إذا مرت عندي أنس في ذهني، أعرف لما تعرض لها الكشي شنو، النجاشي شنو ماذا قال فيها، معجم رجال الحديث سيد الخوئي شنو ماذا قالوا فيها، فصار أنس. أنا أقول إخواني قصدنا من هذا أنه لا يسطح طرحنا بعد كون راح ذاك الوقت، بعد الآن وضع طرح علمي، منهج علمي، نفس القالب العلمي هذا أنت نزل القوالب إلى الناس، شفف في قوالب إلى الناس تفهمه الناس، نزله. أقرب شيء شوفوا يأنس به السامع، وهذا عن تجربة لعله الأخوة السادة والخطباء يفهمون ما أقول. يعني أكثر شيء يأنس به السامع إذا تقرب له بمثال. رأسا إذا تجيب مفردة تشوفه صعب عليه قل له مثال. ليش؟ الشيخ الوائلي نجح لأن دائما المثال، يجيب المفردة يجيب مثال، أقرب لك المعنى في مثال. دائما استحضر المثال، لأن هو بعد المثال يقرب المعنى، يقرب من جهات كثيرة. طبعا كثير من الناس أنسب المثال، أعطيني مثال، تحكي لي مفردة أعطيني مثال له لكي أفهمه. فالركيزة الثانية الركيزة السندية، الركيزة الثالثة الركيزة المتنية، أيضا سنقف عليها.
الركيزة الرابعة الركيزة الدلالية، والركيزة الخامسة يسمونها ركيزة الحجية. ذني 5. بعد أن تفلتر الرواية من هنا من هذا المختبر، نقول إما بصحتها أو عدمها. ولذلك مرات يعاب علينا من قبل بعض المحافل العلمية، يقولون الخطباء يرسلون رواياتهم بلا بحثها سنديا دلاليا. إذا سامعين أنا سامع، أنا بالنسبة لي سامع على كل حال من محافل علمية كذا، يقولون كثيرا ما الخطباء يعني أسلوبهم إقناعي، يعني يطرح الرواية على حواهنها. حتى في الواتساب إذا سامعين مرات يتزلفت كذا، يقول إيه حالهم حال واتساب، يطرح الرواية ولا نقول لا. خطيب المتخرج من النجف هذا ديدنه، مختبر علمي يصفي لك الرواية، وبعد ذلك إما يقول بصحتها فيطرحها، وإلا هو راح يصير شغلنا السند. روايات الكافي نقف عليها صحيحة السند، إنه بنجي المتن، فقه مضمونها، فقه متنها، فقه دلالتها، فقه حجيتها. هذا خلاصة المقام، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.